جمهور باريس سان جيرمان، تعالوا تعالوا. ذاك الموسم صار نفس الشيء، كلمات غير لائقة ضد ميسي وصافرات استهجان بعد خروج باريس سان جيرمان من الابطال. وهالمرة هم نفس الشيء، بعد خروج باريس سان جيرمان من الابطال ونفس الحالة بالضبط تماما. الله مو صوجكم، صوج ميسي بذاك الموسم ما خرج بنهايته وترككم مثل زين. ميسي كان السبب بخروج ناديكم من دور الابطال. نجي وياكم، نجي وياكم. ترى ها للعلم اكو جمهور عربي بعقلية باريس سان جيرمان وهم يشجعون باريس، للعلم يعني ها. بس قبل لا تنتقد ميسي انتقد ناديك، انتقد المشروع الرياضي اللي بناديك، انتقد مدربكم. لحد الان ما اجى لكم مدرب بخير، وسط بخير ماكو. فيراتي الوسط البخير الوحيد وهو اللي انطاهم الكره، انطى بايرن ميونخ الكره. امبابي صرح تصريحات ضد باريس سان جيرمان. راموس ايضا ورا المباراة لقطة الكاميرا يسب باريس سان جيرمان. ليش ما حكيتوا على هذا النجمين؟ ليش فقط على ميسي؟ لان اخذ كاس العالم من فرنسا.